سعود في advantage، كرة، الله! مغربي بلا زواق، الحمد لله يعود من جديد بعد فوز والظفر بكأس العرب. الحمد لله، المغرب ديالنا خداو الكاس. نشوفوا بعدا واش الميكرو خدام. خدام الميكرو، الحمد لله على كل حال. سكيتيوي، كما شفتوا البيت الاول ديال طنان اللي هو هدف عالمي جدا جدا رائع جد واكثر من رائع. الحمد لله تضرب البيت الاول اللي صاب فيها الحارس ديال النشامه كما كيقولوا على مستوى ديال العين ديالو. الحمد لله رجع بخير وعلى خير، تضرب البيت ديال التعادل. mi-temps الثانية دخلوا اللعابه ديالنا عاوتاني مستعدين ومأهبين. تبارك الله عليك خويا حريمات، الله يحفظك الله يحفظك. الدراري ناري الدراري زعما vraiment درتو match extraordinaire. Les lions، les lions، peace and love ليكم. ماتش واعر، vraiment واعر. غادي نشوفوا لقطات ديال الاهداف وغادي نشوفوا مقتطف من هذا الماتش هذا. هنيئا لجميع المغاربة فين ما كانوا، داخل او خارج الارض الوطن، والحمد لله جبنا الكاس. الكاس غالية غالية بزاف علينا. وكما قال سكيتيوي في واحد الوقيته، الصراحة واحد الوقيته بنادم صافي. انا غادي نعطيكم شي لقطات، صافي vraiment تكيت، صافي الكاو درتها. واحد القضية نقول لكم، حاليا كنهضر معكم الشكوى لله، مريض بالضرسه، vraiment الضرسه عندي دابا فيها abcès، ما خصنيش كاع نهضر. ولكن كما قلت لكم بلا زواق، الروح الوطنيه، وملي كتكون وطني و يعني وكتحب الوطن ديالك، صراحة كتموت على هذا الوطن وعلى هذه الكره هذه وعلى هذه الراية هذه اللي كتشوفوا ورايا، راه c'est normal انك غادي دير المجهود وغادي تحاول انك تعطي كل ما بجهدك باش تشجع، واخا بعيد. حنا ما كاينينش في قطر، حنا في المغرب، ولكن الحمد لله شجعناهم بقلبنا وبصوتنا، كلشي لينا، لدرجة انه مالين الدار خرجوا خلوني بوحدي في الدار غير باش نشجع على خاطري. ولله الحمد جبنا الكاس. تبارك الله عليك سي بن عبيد. الهدف ديال طنان ما عندي ما نقول، جوج ديال الاهداف ديال الساطي، يعني الحمد لله ما عندي ما نقول. تبارك الله عليكم الاخوان، كنتو سبوعه، كنتو رجال، كنتو شنو نقول لكم، كنتو قد المسؤولية. نشوفوا يعني الاحتفالات، غنشوفوا احتفالات ديال اللاعبين للمنتخب الوطني المغربي، ونشوفوا الظفر بالكاس كذلك، وغنشوفوا لقطات من المباراة، لانه الى جينا نهضروا على يعني ملخص ديال المباراة، كانت المنتخب او لا كان المنتخب الوطني المغربي كان في ال mi-temps الاولى، OK، ال mi-temps الاولى ديال المنتخب الوطني المغربي. ال mi-temps الثانية تما فين كان شوية ديال المشاكل. ال mi-temps الثانية كان يعني هيمنوا علينا الاردنيين، ولكن الحمد لله ربي وقف من جهتنا. الحكم دار مباراة جيده، واخا كانوا بعض المرات كانوا شي لقطات، mais الحمد لله حنا كنشوفوا دابا حاليا لقطات ديال المباراه. اللهم لك الحمد. كنعاودوا نشكروا، كيخوني التعبير لانه حالا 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 يعني à chaud، مازال ما شفناش الكاس كي يعني كيترفع ولا كيتحمل من طرف الناخب طارق سكيتيوي او لا عميد الفريق. اللهم لك الحمد. حنا المهم باقيين متوترين، الصوت شوية مشى لانه voilà حريمات عميد الفريق. ماتش اكثر من رائع، نهائي اكثر من top du top. اللهم لك الحمد. كانت امطار الخير، فالخير علينا وعلى جميع المسلمين ان شاء الله باذن الله والمغاربة. واخواني اخواتي، ما تنساوش الا كنتي اول مرة كتشاهد هذه القناة هذه، ما عليك الا دير subscribe، like وشي comment خفيف ظريف وزوين بحالكم، لانه نتوما السبوعه، وانتم كما قلت لكم من اليوم فصاعدا نتوما هما السبوعه ديالنا، وانتم اللي غادي تساندوا معنا المنتخب الوطني المغربي بحول الله في هذه الدورة اللي هي مقامه عندنا بالمغرب. تحياتي. وغادي ندير واحد الحلقة خاصة، تفكرت غادي نديروا حلقة خاصة على اللاعب الشويعر اللي اللهم بارك، اللي ضروري كتلقاو الاضافة ديالو ملي كيدخل كتلقى اضافه، وماشي اضافه عادية، mais اضافه ديال التسجيل والتهديف. وغنشوفوا غادي يكون هناك احسن لاعب، احسن حارس، وكذلك احسن هداف. غادي نشوفوا شكون هما، mais غادي نلوحهم لكم يعني في المونتاج. دابا غادي ندير المونتاج ان شاء الله باذن الله. خوتي خواتاتي، ما يبقى لي الا نقول لكم تحياتي لكم ويسر الله لنا ولكم ان شاء الله باذن الله. like، subscribe او comment و peace and love الاخوان، والمزيد من الدعم ان شاء الله باذن الله. شكرا لكم مرة اخرى. شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل يا طويل العمر، شيل شيل البطولة، شيل شيل البطولة، شيل شيل الذهب، شيل شيل الغالية، شيل شيل الكوبا، شيل شيل الموندو، شيل شيل العالم، شيل.